ناس فدت، ناس عيات، ناس ملت، الكلها بصغارها، كلها معرسين. 200,000، 200,000 حالات اجتماعية بحتة. مطلبنا باش يقابلنا السيد الوالي، سيد الوالي مش فاضيلنا، بعث لنا سيد معتمد لول طلع علينا من الباب وكلموا لنا الامن. احنا مطلبنا مطلب اجتماعي، يخزرونا ويلتزموا بالاتفاقية. عملونا حتى شيء. 2014 قلت لك ما صابوا لهمش فلوسهم، 2015 مازالوا زاد ما عملوا فيهم حتى شيء، 2016 كيف كيف قاعدين يتملكوا علينا، مرة مش نوخروكم بعام، مرة فهمتني مش تجدوا، ما فما حتى شيء، وما حب حتى مسؤول يحكي معنا، وما حب حتى مسؤول يكلمنا. وعندنا زميلنا باش على علم، زميلنا في السبيطار. جيت نطمن على الهادي ولدي ومانسني ومسايسني وشايبي محتاج ما عندوش وهو اللي قايم بيا. تونس بلادنا الناس الكل، ومن حق أي مواطن تونسي أنه يطالب بالحق في التشغيل وفي الشغل الكريم وفي الكرامة الوطنية في إطار تسمح به القوانين في البلاد هذه. الهادي الزايدي كما عهدتموه سيبقى نسرا يحلق في سماء الحرية، في سماء الكرامة الوطنية، رغم الداء والأعداء ورغم كيد ورغم تجاهل السلطات المحلية والجهوية والمركزية. لا صوت يعلو فوق صوت الحق وفوق صوت الضمير وفوق صوت الوطنية. نسكن في جبانة، اعطوني carnet ابيض لصغاري، عندي زوج صغار cas social، واحدة 17 سنة، واحدة 14 سنة. اعطوني carnet ابيض ناخذ بيه في mandat لصغاري، نعاون بيه في روحي في الكري باش يسقطوا صغاري. شدوا نحوالي، مشيت للمدير شؤون الاجتماعية يعمل لي عليه. جيتوا باش يصفي لي وضعيتي، باش يصفي لي وضعيتي. انا بالنسبة لي انا يصفي لي وضعيتي في الحظاير. قلبي مغلغل على الحكومة، قلبي مغلغل على.